يا صباح الخير، يا صباح السعادة، شلونكن شخباركن بنات؟ ان شاء الله تكونن بخير. قبل ما نبدي بالفيديو صلوا على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. بنات هذا أول فيديو بقناتي، أريدكن تتفاعلن عليه وتخلن لايك وتشتركن بالقناة حتى يوصلكن كل شي جديد. ومن بعدها كيكات نسوي ريوق على مود نبلش بباقي روتيننا، على مود هيك تصير عندنا طاقة نشتغل. وبعدين مثل ما شفتوا نروح للغرفة، مو تنصدمون من الغرفة، صراحة نظفها وياكم واطلعها تلمع لمع. مثل ما شفتوا هم نكثتها، ما قدرت شاركتكم كل شي لان اطلع بالتصوير مثل ما دا تشوفون. طبعا ما شاركت كل شي على مود الفيديو ما تملون من عنده، هذا اول فيديو ما اريدكم تملون من عنده، ان شاء الله الجاي افضل. مثل ما شفتوا نظفتها واجيت امسحها، هي والله ما بيها شي، بس تعرفون منا ومنا نمسح. و اي كيكاتي والله الجاي افضل، اريدكن تشجعني، اريدكن انتن هيك تشجعني حتى انزللكن. مثل ما شفتها هم اجيت الميز المراية، ما قدرت امسح المرايات لان اطلع بيهن. اي وظلينا مستمرين نمسح. اي كيكاتي حتى تتعرفن ان شاء الله علي بالمستقبل، بس ان شاء الله تتعرفن علي. هذا اول فيديو لي، وشوي اي كيكات شوي مترددة وهيك مستحية، بس ان شاء الله بالمستقبل راح تشوفون فيديوهات حلوة جاي افضل. مثل ما قاعد تشوفون مستمرين احنا بالتنظيف، نظفت كل شي وياكم. والله اكو اشياء هواي ما شاركتها اكيد. ومن بعدها همينة جبت المكناسة وكنست، كله كنسته، والله التنظيف راحة نفسية والله العظيم. وهذا روتيننا اليومي، ان شاء الله راح اشارككم كل شي بالمستقبل، راح تحبوه كلش هواية والله العظيم. ومن بعد خلصت الغرفة، وين رحنا؟ احنا للصالة. مثل ما دا تشوفون انتم نظفت الغرفة بس ما شاركتها، قلت لكم مو كل شي شاركت بالفيديو حتى من تملون ما يكون طويل، ان شاء الله ما يطلع طويل الفيديو. مثل ما هم دا تشوفون هم قاعد امسحها، اكنسها العفو. تعرفون هذا اول فيديو لازم اعتعد، لازم نصير سحقات بحلقي، صارت حركة. المهم هنا مثل ما قاعد تشوفون رتبته كله، ونجي نعطر. انا اموت على العطر، ان شاء الله راح تعرفون علي اكثر واكثر اشياء. اي كيكاتي هنا مستمرين بالتعطير. بعدين والله وين رحت؟ رحنا للمطبخ نغسل مواعين الريوق. قلت اخر شي اخلي المطبخ، اغسل المواعين وهاي. انا دائما هيج، اسوي الاشياء وبالاخير اسوي المطبخ، لان اي بنات. وهسه نبلش نغسل المواعين واسولف وياكم. شوف بنات، انا من زمان خالتها ببالي ان افتح له قناة، بس ما مستعدة 100%، بس الوالد والوالدة الله يحفظهم إلي إن شاء الله ويحفظ أهاليكم إن شاء الله، شجعوني، فقلت ليش ما أفتح قناة تصير خاصة بي، وأكيد أنت تشجعني. فهذا حلم كل بنية إن يصير عندها قناة أو يكون عندها مستقبل، فالحمد لله والشكر، إن شاء الله حقق كل أحلامي وتحققون إن شاء الله كل أحلامكم. حبيت أفتح قناة، عرفت شلون؟ فإن شاء الله الفيديوهات بتجي، إن شاء الله الفيديوهات بتجي راح تتعرفن علي أزيد وأزيد، وأتعرف عليكن، وتكون فيديوهات كلش حلوة، وإن شاء الله الجاي أفضل، وأكيد بوجودكم. وهسه مثل ما قاعد تشوفون احنا وين وصلنا بعد ما نغسل المواعين. صراحة ما شاركت كل شي، حتى من صفطتهن ما شاركت لكم، حتى ما تملن قلت لكم بالفيديو. وانت نحكي لي واريد شن قلت لكم تخلي اللايكات لان هذا اول فيديو، تشتركن بالقناة. بعد احنا مستمرين. اي قلت لكم اني مقسمة اشياءات، البيت كله مقسمته. ان شاء الله همينة بالفيديوهات. اي بنات، ان شاء الله بالفيديوهات التجي راح تتعرفون علي. ومثل ما قاعد تشوفون انا هم دا اشارككم، ان شاء الله اشارككم كل شي. وهنا همينة قاعد اشطف المواعين، بلشت هم بيهن اشطفهن، ومثل ما دا تشوفون وهذا روتيننا. والله أنا هذا روتيني يوميا أسويه. هو نغسل المواعين، نعزل منا نعزل منا، وهذا روتيننا وهاي حياتنا. إن شاء الله حبيت الفيديو، إن شاء الله راح تحبوه. أريدكم تخلولي لايكات. أدري لحيته هواي، بس تعرفون هذا أول فيديو أريده شوية يصعد على مود أنزل، وأنت من عمود تسوي لي واهس حتى أنزل كل ما هاي أنزل إن شاء الله يا ربي. وأريد كنت كتبن جوا قلب أحمر قلب أبيض، أريد كان هيج، وقل لي أنت من وين ومن وين متابعاتني إن شاء الله، حتى أتعرف عليك وأنت تتعرفين علي. ومثل ما شفتوا احنا مستمرين بغسل المواعين، حبيت أغسل وياكم المواعين. ومن بعدها كيكاتي. ومن وين بلشت؟ بلشت بالطباخ، هم جلفته لان صار بي دهن، شفتوا من قليت طماطة كله صار دهن طفر، وهسه هم جلفته جل. اي بنوتات مثل ما قاعد تشوفون قاعد اجلف بيه، وان شاء الله حبيت الفيديو واستمتعتوا بيه ان شاء الله يا ربي. ومن بعدها مستمرين احنا بالجلف، طلع يلمع لمع مثل ما قاعد تشوفون هسه راح تشوفوه. وقلت لكم ان شاء الله اشارككم اشياء احلى واحلى، هاي مجرد هيجي روتينات، بس ان شاء الله الفيديوهات الجاية احلى من هيك ان شاء الله. بعد ما اشارككم كل شي هيك روتينات احلى بعد راح اشارككم، بس تعرفون هذا اول فيديو بعدني ما متعودة بالقناة، بس ان شاء الله بالفيديوهات تجي راح اتعود اكثر واكثر واصوركم. ومن بعدها احنا سوينا مثل ما شفتوا جلفته، وهسه وين رحت؟ رحت امسحه. وهسه سويت قلت لكم قاعد امسح بيه، كله مسحته. وبعد شنو خلصت الحمد لله. وهنا مسحت الكاونتر، هم مسحت المجمدة اكيد، ويعني مسحت اشياء من غير ما اصورها. وهنا تكرمون اجيت للزبالة واغسل السنقة، هم شارك لكم راح تشوفون انتم جلفته، حتى خاف زفر خاف شي، انا سويت بيض حتى كله انجلف. والله صارت بنات ريحته تجنن مثل ما قاعد تشوفون. لازم من هذا كل ما خلص غسل المواعين اغسله، تكرمون السطل مثل ما قاعد تشوفون انتم. ومستمرين احنا بالتنظيف. ان شاء الله يا رب حبيت الفيديو، ادري هواي حجيت بس عذوني هذا اول فيديو، ان شاء الله بالفيديوهات احلى. ومثل ما قاعد تشوفون هم جلفته، وهم بعد والله سويت هذا روتين بس ما. وهنا حبايبي بعد ما كملت الروتين سويت لي تعلولة. ان شاء الله عجبتكم الفيديو، مع مليون الف سلامة، bye bye.